Bon، السلام عليكم خوتنا. اليوم جمعنا ما بين الفريقين A وال B اللي ترأسهم مراد والناس وعلى راسهم le chef تاع les entraîneurs الياس بن يعقوب. و comme par hasard في l'émission تاع DZ Fight، وهذا شرف كبير l'émission تاعنا وشرف كبير كذلك les fighters تاعنا، انه نتلاقاو دائما مع الناس اللي قدموا الرياضة كثير واللي محاضر معنا. انا نقول عميد جيدو الجزائري، من احسن المدربين الجزائريين. يا ما احنا ماناش نكرموا فيك parce que التكريم تاعك يستاهل اكثر من شي هذا. نزيدوا نضم برك. راه معكم الشيخ وهبي. وهبي معروف. وهبي اللي راح ي assister معكم الحصة تاع اليوم. وهبي احسن محضر بدني تاع ال powerlifting في الجزائر، ال men's physique، كيما تشوفوا فيصل ميهوبي ولا الناس اللي يطراسيو ال corps تاعهم. الوهبي انا بكل روح رياضيه، ça fait plaisir، ça fait plaisir. انتم les fighters ولا les fighters اللي راكم هنا عندكم تلقاو الناس مع كيما هذو. والله اليوم surprise، تلاقينا ب l'entraîneur تاعنا اللي خدام ميداليات اولمبيه، خدام ميداليات عالميه، افريقيه، وغني على التعريف بلا ما نعرفو انا، وما بلا ما نساو خونا وهبي تاني préparateur physique، après le premier في الجزائر اللي خرج شانك ابطال على يدو. نعطي لهم الكلمة ليهم. Pour moi c'était une surprise اليوم لقيتهم هنا. Bon، c'est mon entraînement هنا dans ce club تاع Olympic Gym، ما شاء الله تبارك الله. شفتوا يعني l'infrastructure، ومن بعد شفت l'équipe دخلت، سقسي شكون على راسهم، قال لي الياس. قلت والله ما شاح نبوجي من حتى يجي يشوف، وما شاء الله تلاقيت. وحتى الياس il a fait son devoir، كاع درنا، حنا درنا ال devoir تاعنا برك، on a fait que notre devoir والحمد لله on regrette rien. Il faut aller jusqu'au fond، il faut pas s'arrêter même مالي يكونوا les problèmes، il faut avoir un moral solide parce que la discipline هذه انتم خيرتوها، واحد ما جابكم بالسيف، مادام خيرتوها تحملوا كل شيء. انا ننصحكم تكون الاذن صاغيه، خاطر الانسان اللي يسمع هو اللي راح ينجح. يعني في اي discipline، في اي لعبه، الانسان اللي يسمع راح ينجح. بطبيعة الحال انا نحب انسان، نحب خدمة ونحب الناس اللي تخدم باش يكونوا في الطريق يعني صحيح. يعطيكم الصحه، بارك الله. DZ.